تشوهات متكررة، لأنك لا تحب ترى المكان مشوها، وأراك متشحا بلونك غارقا فيما يمر بدون جدوى. أي هذا الحب، رتب للفراشة موعدا مع زنبقة. والحب أنك لا تفكر مرتين ولا تقول الأمر يمنع. ليس حبا أن تفسر كل شيء ثم يرهقك التردد هكذا. والحب أجمل حين نحيا فيه سرا لا يلوثه العواذل، والذين تخلفوا عن فهم ما تعني الحياة. قد اقتربت من الحقيقة وانتظرتك كي أقول أنا أحبك، واختلفت مع المدينة كي نظل معا ونبقى مرة أخرى بلا أعباء نحيا ما استطعنا في هواء بيننا في عالم لا يقبل الجبناء. ثم وجدت أني غالبا أستحدث الجمل التي تبقي المودة بيننا، متسابقا مع دقة البندول مع نفسي، لأصبح نادرا فيما أقوم به وأنسى أن عادات القبيلة غير مجدية، وأحيا كيفما يحتاج قلبي دائماً.